بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنستأنف هذا اليوم ما بدأناه في الصيف الماضي من قراءة عمدة الطالب لابن المآرب للشيخ العلامة أبي السعادات منصور بن يونس البهوتي الحنبلي رحمه الله، على فضيلة شيخنا الشيخ خالد المشيقح حفظه الله ورعاه ونفعنا بعلومه. قال المصنف رحمه الله: باب سجود السهو. يشرع لزيادة ونقص وشك لا عمد في فرض ونفل، فمن زاد فعلا من جنسها قياما أو قعودا أو ركوعا أو سجودا عمدا بطلت، وسهوا سجد له. وإن زاد ركعة فأكثر سهوا سجد، ومتى ذكر رجع وتشهد، إن لم يكن تشهد وسجد وسلم. وإن نبهه ثقتان فلم يرجع بطلت صلاته إن لم يتيقن صواب نفسه، كمتبعه عالما دون من فارقه أو تبعه ناسيا، ولا يعتد بها مسبوق وعمل مستكثر عرفا متوال من غير جنس الصلاة يبطلها عمده وسهوه. ولا تبطل بيسير أكل أو شرب سهوا، ولا نفل بيسير شرب ولو عمدا. وإن أتى بقول مشروع في غير موضعه كقراءة في ركوع ونحوه وتشهد في قيام لم تبطل بعمده، وندب السجود لسهوه. وإن سلم قبل إتمامها عمدا بطلت، وسهوا وذكر قريبا أتمها وسجد. وإن تكلم هنا أو في صلبها أو قهقه أو نفخ أو تنحنح بلا حاجة ونحوه فبان حرفان بطلت. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. نحمد الله ونثني عليه ونشكره الذي المجالس التي ينتفع بها إخوانهم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في جهودهم في أوقاتهم وأموالهم وأولادهم، وأن يجري الخير والنفع على أيديهم لإخوانهم. أيها الأحبة، كنا شرحنا في هذا المتن في العام المنصرم، وأخذنا كتاب الطهارة وجزءا من كتاب الصلاة. في هذه الأيام الثلاثة القادمة نحاول بإذن الله عز وجل أن نأتي على بقية الصلاة وأحكام الزكاة وأحكام الصيام، وكذلك أيضا أحكام الحج. فإحنا كنا الحقيقة في العام المنصرم توسعنا في بعض الشرح وبعض أقوال أهل العلم، وبسطنا شيئا من القول فيها مع الأدلة. أما الآن فنحتاج إلى أن نأتي على مقصود المؤلف. مقصود المؤلف وما هو المذهب في هذه المسألة، وما هو القول المقابل، وقد يكون راجحا وقد يكون مرجوحا، ونحاول أن ننجز، لأن الحقيقة الفقه يحتاج إلى شيء من الصبر ومن المعاناة، لأنه ليس متنا محصورا كمتن في أصول الفقه أو في القواعد الفقهية أو في العقيدة. لا، الفقه يشمل الحلال والحرام في كل تصرفات المكلف، في العبادات، في أحكام المعاوضات، في أحكام التبرعات، في أحكام الأنكحة، في الحدود، الجنايات على النفس، الجنايات على ما دون النفس، في الحدود، في أحكام الأقضية، يعني فروع. نعم. فنسأل الله سبحانه وتعالى الإعانة والسداد. يقول الشيخ رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم.
يقول: باب سجود السهو. السهو هو ذهول القلب عن معلوم. وسجود السهو هو أحد جوابر الصلاة لها 3 جوابر: الذكر بعد أن تسلم تذكر الله عز وجل، والجابر الثاني سجود السهو، والجابر الثالث سيتطرق إليه المؤلف رحمه الله تعالى وهو صلاة التطوع. فينبغي للمسلم أن يحرص على هذه الجوابر 3، لأن أول ما يقضى بين العباد يوم القيامة فيما يتعلق بحقوق الله عز وجل هو الصلاة، فإن أتمها العبد، وإلا قال الله: انظروا هل لعبدي من تطوع. فهذه الجوابر ولله الحمد تجبر الخلل والنقص والغفلة والسهو الذي يحصل في هذه الفريضة العظيمة. وقال الشيخ رحمه الله تعالى: يشرع لزيادة ونقص وشك. يعني قال لك الشيخ أن أسباب سجود السهو 3، السبب الأول الزيادة، والسبب الثاني النقص، والسبب الثالث الشك. وسيتكلم عن كل سبب من هذه الأسباب، وسنذكر أيضا أقسام كل سبب من هذه الأسباب. قال لك: لا عمد، لا يشرع سجود السهو، يشرع للسهو لا يشرع للعمد. فلو مثلا تعمد زاد ركوعا، زاد سجودا، نقص متعمدا، لا يشرع سجود السهو. إما أن نقول الصلاة بطلت، أو نقول بأن الصلاة لم تبطل. قال الشيخ: في فرض ونفل، يعني لا فرق بين الفرض وبين النفل. سجود السهو يشرع في الفرض ويشرع أيضا في أي شيء؟ في النفل. قال: فمتى زاد فعلا من جنسها قياما أو قعودا أو ركوعا أو سجودا عمدا بطلت، وسهوا سجد له، وإن زاد ركعة فأكثر. هنا شرع الشيخ رحمه الله في السبب الأول، وهو ما هو؟ الزيادة. الزيادة تنقسم 4 أقسام. الزيادة في الصلاة إذا سهى وزاد في الصلاة تنقسم الزيادة إلى 4 أقسام. القسم الأول زيادة فعل من جنس الصلاة. انتبه، زيادة فعل من جنس الصلاة، مثل زاد ركوعا، الركوع من جنس الصلاة. زاد سجودا، السجود من جنس ماذا؟ من جنس الصلاة. هذا يشرع له سجود السهو، وسيأتينا إن شاء الله متى يجب سجود السهو ومتى لا يجب سجود السهو. فالقسم الأول أن يزيد فعلا من جنس الصلاة، زاد سجودا، زاد ركوعا، قياما في محل قعود، قعودا في محل قيام، هنا يشرع سجود السهو. القسم الثاني زاد فعلا من غير جنس الصلاة، لا يشرع سجود السهو. وش مثاله؟ أكل، شرب، فعل هذا ليس من جنس الصلاة. تحرك، هذا ليس من فعل الصلاة. هنا نقول ما في سجود السهو، نقول إما أن الصلاة بطلت أو أن الصلاة لم تبطل كما سيأتي. القسم الثالث زاد قولا من جنس الصلاة، أيضا يشرع سجود السهو، لكن هل يجب أو لا يجب؟ وش مثاله؟ قرأ في الركوع، قرأ في السجود، هنا زاد قولا من جنس الصلاة. القسم الثالث زاد قولا من غير جنس الصلاة، فالقسمة عقلية. نعم، القسم الرابع زاد قولا من غير جنس الصلاة. وش مثاله؟ تكلم في الصلاة، الكلام هذا ليس من جنس الصلاة. هو ثقتان فلم يرجع بطلت صلاته إن لم يتيقن صواب نفسه.
كمتبعه عالما دون من فارقه أو تبعه ناسيا ولا يعتد بها مسبوق. هنا الشيخ رحمه الله تعالى يتكلم على ما إذا زاد، فقال لك إذا زاد ركعة يجب عليه أنه يرجع ويتشهد إن لم يكن يتشهد ويسجد للسهو. طيب في أثناء الزيادة إذا نبهه ثقتان نبهه سبحوا به سبحان الله، فقال لك فلم يرجع بطلت صلاته إن لم يتيقن صواب نفسه. وعلى هذا على كلام الشيخ رحمه الله تعالى إذا زاد الإمام زاد ونبهه ثقتان من المأمومين يعني عدلان، فالإمام لا يخلو من أمرين: أن يتيقن أنه مصيب لا يرجع إلى تنبيههم، ولنفرض أن الإمام قام إلى خامسة مثلا أو قام إلى ثالثة في الفجر، تيقن أنه مصيب، أو ركع زاد ركوعا وتيقن أنه مصيب، فلا يرجع إلى كلامه. القسم الثاني لا يتيقن أنه مصيب، وهنا وش الحكم؟ يجب عليه أن يرجع إلى تنبيه من نبهه. فالإمام قال لك المؤلف الإمام لا يخلو من أمرين: الأمر الأول أن يتيقن أنه مصيب لا يرجع إلى تنبيه من نبهه. الأمر الثاني لا يتيقن أنه مصيب فإنه يرجع. وهنا قال الشيخ رحمه الله تعالى نبهه ثقتان، وهذا هو المشهور من المذهب، يعني لا يرجع الإمام إلا إذا نبهه ثقتان. وعلى هذا لو نبهه ثقة واحد هل يرجع إلى تنبيهه؟ قال لك ما يرجع إلى تنبيهه. وهذا المشهور من مذهب الإمام أحمد رحمه الله. والوجه الثاني في المذهب أنه يرجع إلى تنبيهه. وش دليلهم على هذا؟ قالوا بأن النبي صلى الله عليه وسلم نبهه كما في حديث أبي هريرة في البخاري وغيره، نبهه ذو اليدين، ومع ذلك النبي صلى الله عليه وسلم ما رجع إلى كلام ذي اليدين. قال للصحابة أحق ما يقول ذو اليدين. والرأي الثاني أنه يرجع ولو إلى واحد، لأن النبي صلى الله عليه وسلم رجع إلى قول ذي اليدين، وإنما لم يرجع في أول الأمر لأن الذي نبهه هو ذو اليدين، مع وجود كبار الصحابة كأبي بكر وعمر ما نبهوا النبي صلى الله عليه وسلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم حصل عنده شك في أول الأمر. والوجه الثاني هو الأقرب في هذه المسألة، فنقول إذا نبهه واحد يرجع إلى تنبيهه، لكن يرجع ما لم يتيقن صواب نفسه. فإن تيقن صواب نفسه لا يرجع، إن لم يتيقن صواب نفسه فإنه يرجع. قال كمتبعه عالما، يعني هذا بالنسبة للإمام. الإمام قلنا لا يخلو من حالتين كما تقدم. طيب بالنسبة للمأموم، المأموم إذا تابع الإمام، ولنفرض أن الإمام قام إلى خامسة تابعه المأموم، فقال لك الشيخ إن كان يعلم، كان عالم بالحال والحكم الشرعي بطلت صلاته. كيف يتابعه؟ يعرف أنها زائدة ويعرف أنه إذا تابعه على هذه الزائدة تبطل صلاته، نقول بطلت صلاته. إن كان جاهلا فإن صلاته ماذا؟ صحيحة. المأموم يقول بالنسبة للمأموم، المأمومون على كلام الشيخ وضعهم لا يخلو من حالتين: الحالة الأولى من يتابع الإمام، الحالة الثانية من يفارق الإمام. تابع الإمام إن كان يعلم بالحكم والحال، إيش حكم صلاته؟ باطلة. لا يعلم بالحكم والحال فصلاته ماذا؟ صحيحة. طيب هذا الذي تابعه. طيب الذي فارقه، ويؤخذ من كلام الشيخ رحمه الله أن مفارقة الإمام جائزة، يعني إذا زاد في
الصلاة قام إلى خامسة للمأموم أن يفارقه، نعم يتركه. ولهذا العلماء وش يقولون إذا مضى الإمام في موضع يجب عليه الرجوع أو رجع في موضع يجب عليه المضي ما يتابع الإمام. قام الإمام الآن إلى خامسة ما تتابع الإمام، جلس في الرابعة ما تتابع الإمام. ولهذا قال لك يجوز للمأموم إذا زاد أن يفارقه، يعني إن تابعه تقدم حكمه. طيب لو فارقه وش حكم ذلك؟ قال لك الشيخ دون من فارقه أو تبعه ناسيا. نعم، فالذي يفارق الإمام في الزيادة وش حكم صلاته؟ صحيحة، صلاته صحيحة، فله أن يفارقه. وله يعني إذا زاد الإمام لا يتابعه الإمام المأموم ويفارقه، وإن شاء أن ينتظر حتى يرجع الإمام، وإن شاء أن يسلم ويترك الإمام. لكن قال ابن تيمية الأحسن أنه ينتظر حتى يرجع الإمام ويسلم معه. قال رحمه الله ولا يعتد بها مسبوق. المسبوق هل يعتد بهذه الركعة الزائدة؟ ولنفرض الإمام الآن صلى الظهر 5 وأتى ب5، عندنا شخص فاتته الركعة الأولى وصلى مع الإمام، لا يدري أن هذه زائدة، وصلى مع الإمام، كم أصبحت صلاته؟ 4. هل يعتد بهذه الزائدة فتكون رابعة له، أو نقول بأنه لا يعتد بها؟ قال لك الشيخ لا يعتد بها، لأن هذه زائدة، فإذا كانت زائدة لا يعتد بها. وهذا ما ذهب إليه الشيخ. والرأي الثاني اختيار الشيخ السعدي أنه يعتد بها، لأنه في الحقيقة صلاته ماذا؟ اكتملت، وهذا القول هو الصواب. قال لك وعمل مستكثر عرفا متوال من غير جنس الصلاة يبطلها عمده وسهوه. هذا القسم الثاني. هو تكلم الشيخ رحمه الله تعالى على القسم الأول، وهو القسم الأول ما هو؟ الزيادة من الأفعال التي من جنس الصلاة. الآن تكلم على زيادة الأفعال التي ليست من جنس الصلاة. الحركات هذه ليست من جنس الصلاة، هنا ما فيها سجود سهو، هذا ليس فيه سجود سهو. نقول إما تبطل الصلاة أو لا تبطل الصلاة. فالشيخ قال لك نعم عمل مستكثر متوالي يبطل. متى العمل هذا الحركات متى تبطل الصلاة؟ اشترط 3 شروط. الشرط الأول أن يكون كثيرا عرفا، والشرط الثاني أن يكون متواليا، حركات كثيرة ومتوالية. والشرط الثالث من غير جنس الصلاة، أن يكون لا الشرط الثالث لغير ضرورة، لكن ما ذكره الشيخ رحمه. فالحركات في الصلاة هذه قال لك تبطل الصلاة ب3 شروط. الشرط الأول أن يكون ذلك ماذا؟ كثيرا. الشرط الثاني أن يكون متواليا. الشرط الثالث لغير ضرورة. ويبطل الصلاة عمده وسهوه. أما العمد فكلام المؤلف رحمه الله صحيح أنه يبطل الصلاة. وقال بعض العلماء إذا تحرك حركات من يراه يقول هذا لا يصلي. نعم، من يراه لكثرة الحركات هذا يبطل الصلاة. العمد يبطل الصلاة. طيب بقينا بالسهو، هل يبطل هذه الحركات؟ سهى. وبعض الناس يعني بعض الأطباء يقول إذا رأيت المصلي يتحرك فاعلم أنه في حديث نفس. نعم، اعلم أن قلبه ليس مع الصلاة. نعم، فإذا سهى وغفل قلبه وشرع في الحركات بدأ يتحرك، هل هذا السهو يبطل أو لا يبطل؟ قال لك الشيخ بأنه يبطل ما دام توفرت الشروط الثلاثة: عمل مستكثر
متوالي لغير ضرورة يبطل. وهذا ما ذهب إليه الشيخ. وعندنا قاعدة هذه القاعدة ما هي هذه القاعدة؟ القاعدة أن كل المحظورات سواء في الصلاة، في الصيام، في الاعتكاف، في الحج إلى آخره، كل المنهيات لا بد لكي يترتب عليها أثرها لا بد من 3 شروط. الشرط الأول الذكر، أن يكون ذاكرا. الشرط الثاني الاختيار، لا يكون مكرها. الشرط الرابع العلم، لا يكون جاهلا. وعلى هذا إذا فعل شيئا من مبطلات الصلاة لا بد من هذه الشروط ال3. إذا فعل شيئا من محظورات الإحرام لا بد من هذه الشروط ال3. إذا فعل شيئا من مفطرات الصيام لا بد من هذه الشروط ال3. وعلى هذا فقط هذه تتخذها قاعدة. قال لك الشيخ: ولا تبطل بيسير أكل أو شرب سهوا، ولا نفل بيسير شرب ولو عمدا. هذا أيضا من العمل ماذا؟ الذي ليس من جنس الصلاة. هذا من العمل الذي ليس من جنس الصلاة. فقال لك إذا كان الأكل يسيرا أو الشرب يسيرا سهوا قال لك ما تبطل الصلاة. ويؤخذ من كلام المؤلف أنه إذا كان غير ساهي أن صلاته تبطل عليه، يعني تعمد أن يأكل أو أن يشرب تبطل عليه صلاته، لكن إذا كان سهوا لا تبطل عليه صلاته. قال: ولا نفل بيسير شرب ولو عمدا. وهذا من مفردات المذهب، هذا من المفردات. فهو يقول لك الخلاصة في كلام الشيخ: الأكل والشرب هذه زيادة فعل من غير جنس الصلاة. أكل أو شرب الأصل أن الصلاة تبطل عليه، لكن قال لك إذا كان سهوا ويسيرا لا تبطل عليه الصلاة. إذا كان شربا ولو عمدا لا تبطل الصلاة في النافلة. والصواب في ذلك أن يقال بأنه لا يخلو من أمرين. الصواب في ذلك أن نقول بأنه لا يخلو من أمرين إذا أكل أو شرب. إن كان متعمدا بطلت صلاته، إن كان سهوا لا تبطل صلاته، لأن سبق أن ذكرنا أن المحظورات لكي يترتب عليها أثرها لا بد فيها ماذا؟ من 3 شروط: الذكر والاختيار العلم. أحسنت. وأما المذهب ذكروا هذا التفصيل، والصواب في ذلك حتى هو قال لك لو شرب متعمدا في النفل وكان يسيرا ما تبطل عليه الصلاة. قالوا بأن هذا وارد عن ابن الزبير، والأثر وارد عن ابن الزبير رضي الله تعالى عنه ضعيف. وعلى هذا نقول الصواب في ذلك أنه لا فرق بين الشرب والأكل وبين الفريضة والنافلة. إذا كان متعمدا بطلت، أما إن كان ساهيا أو مكرها أو جاهلا فإنها لا تبطل عليه كما تقدم. قال الشيخ رحمه الله تعالى: وإن أتى بقول مشروع في غير موضعه كقراءة في ركوع ونحوه وتشهد في قيام لم تبطل بعمده وندب السجود لسهوه. هذا ما هو هذا القسم؟ هذا زيادة قول من جنس الصلاة. مثلا قرأ في السجود، قرأ في الركوع، سبح في القيام، قرأ في التشهد، هنا زاد قولا من غير جنس الصلاة. قال لك الشيخ ما تبطل الصلاة ولو كان متعمدا، لأنه من جنس الصلاة. وش حكم سجود السهو لهذه الأشياء؟ قال لك مستحب، وسيأتينا ضابط متى يجب سجود السهو ومتى لا يجب، ونذكره الآن. يعني متى يجب أنك تسجد للسهو ومتى لا يجب أن تسجد للسهو. الفقهاء رحمهم الله المشهور من المذهب ذكروا ضابطا جيدا متى يجب سجود السهو ومتى لا يجب سجود السهو. ما هو الضابط؟ قالوا كل شيء عمده يبطل الصلاة فسهوه يوجب السجود. هذه
تمشي عليها ضابط. كل شيء انظر إليه. إذا سهوت في الصلاة إن كان عمده يبطل الصلاة فسهوه ماذا؟ يوجب السجود. هنا لو قرأ في الركوع عمده يبطل الصلاة، لا، فسهوه لا يجب السجود، ولهذا قال لك يستحب أنه يسجد. طيب زاد ركعة عمده يبطل الصلاة، يبطل الصلاة، سهوه يوجب السجود. زاد ركوعا عمده ماذا؟ يبطل الصلاة، سهوه يوجب السجود. نعم. قال لك الشيخ رحمه الله: وإن سلم قبل إتمامها عمدا بطلت، وسهوا وذكر قريبا أتمها وسجد. هنا السلام مش نوع السلام هذا؟ زيادة قول من جنس الصلاة. إذا سلم قبل إتمام الصلاة، إن كان متعمدا بطلت صلاته، وإن كان ساهيا يقول لك الشيخ مثلا صلاة الظهر الإمام سلم من ركعتين، إن كان متعمدا بطلت الصلاة. وإن كان، لأنه ليش متعمد بطلت الصلاة هنا؟ لأنه زاد كلام. السلام هذا ليس محله هنا بعد الركعتين، فهو تعمد التكلم في الصلاة فتبطل عليه صلاته. طيب وإن كان ساهيا قال لك إن ذكر قريبا أتم الصلاة، وإن ذكر بعيدا ماذا؟ يعيد الصلاة من أولها. لماذا إذا ذكر بعد فاصل طويل يعيد الصلاة؟ لماذا؟ انتفت الموالاة. الأصل أن الصلاة لها هيئة توقيفية، وهي توالي الركعات. فإذا صلى ركعتين بعد نصف ساعة ذكر أنه ما صلى ركعتين، ليست هذه هي الكيفية والهيئة التي جاءت في السنة. فقال لك الشيخ تبطل الصلاة. قال الشيخ رحمه الله: وإن تكلم هنا أو في صلبها أو قهقه أو نفخ أو تنحنح بلا حاجة ونحوه فبان حرفان بطلت. قوله تكلم، وش هذا الكلام؟ وشه؟ أحسنت، قول من غير جنس الصلاة. هذا القسم الرابع والأخير، قول من غير جنس الصلاة. تكلم إن كان، قال لك المؤلف تكلم هنا يعني بعد أن سلم سهوا تكلم، قال لك تبطل عليه الصلاة. أو تكلم في صلبها تبطل عليه الصلاة. وسبقا ذكرنا القاعدة أن كل المحظورات لا بد فيها من ماذا؟ 3 شروط. وعلى هذا نقول إذا تكلم في الصلاة إن كان عالما ذاكرا مختارا بطلت، إن كان ساهيا أو مكرها أو جاهلا فصلاته صحيحة. وكذلك أيضا لو سلم، يعني لو أن الإمام سلم من ركعتين ثم بعد ذلك قال له الجماعة سلمت، الصلاة ناقصة، تكلم معهم، هنا تكلم متعمدا، على المذهب تبطل عليه صلاته. لكن الصحيح أنه إذا تكلم لمصلحة الصلاة بعد أن سلم ساهيا لمصلحتها ولو كان متعمدا هنا لا تبطل الصلاة، لأنه تكلم لمصلحة الصلاة. ويدل لذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم تكلم لما صلى العصر من ركعتين، سلم من ركعتين وقال له ذو اليدين يا رسول الله أنسيت أو قصرت الصلاة؟ قال صلى الله عليه وسلم لم أنس ولم تقصر الصلاة. قال بل نسيت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أحق ما يقول ذو اليدين. تكلم مع الصحابة فأشاروا إليه نعم. فالصواب في ذلك أنه إذا سلم عن نقص ثم تكلم ولو كان متعمدا لمصلحتها نقول بأن صلاته لا تبطل عليه. طيب قال لك أو قهقه أو نفخ أو تنحنح بلا حاجة ونحوه بان حرفان بطل. وش القهقه هذه؟ في أي الأقسام؟ هي القهقه ضحكة معروفة. أيوة، من غير جنس الصلاة، هذه من غير جنس الصلاة. يقول لك الشيخ لو قهقه أو نفخ أو تنحنح أو تأوه بان حرفان بطلت. نعم بان حرفان بطلت.
عند شيخ الإسلام تيمية رحمه الله أن هذه الأصوات التي تعبر عن أحوال المصوتين لا تبطل الصلاة، لأن الذي يبطل الصلاة هو ما دل على معنى بالوضع، هذه تدل على معنى بالطبع. يعني مثلا الإنسان تنحنح، دلت على حالته، هل هو بالطبع أو بالوضع؟ هذه دلت على معنى بالطبع وليس بالوضع. يقول ابن تيمية هذه الأصوات التي تعبر عن أحوال المصوتين، هذه ليست الكلام التي جاءت السنة بأنه مبطل للصلاة. الكلام الذي جاءت السنة أنه مبطل للصلاة هو ما دل على معنى بالوضع، يعني بوضع اللغة. قال مثلا قال يد، أو قال رجل، أو قال فقط، هذا أو قال أدخل، هذا معنى، أو قال هذا هو الذي يدل على معنى بوضع اللغة. أما هذه الأصوات فهي تدل على معنى لا بالوضع وإنما بأي شيء، بالطبع. فهذه الأصوات تعبر عن أحوال المصوت. إذا تنحنح عرفت أنه يصلي أو أنه في حاجة، إذا تأوى نعم أو حصل عنده أنين عرفت أن حالته أنه عنده شيء من الحزن أو البكاء. إلى المهم الصحيح أن مثل هذه الأصوات لا تبطل الصلاة ولو بان حرفان، لأن الذي يبطل هو الكلام الذي يدل على معنى بأي شيء بالوضع لا بالطبع، إلا القهقهة هذه ضحكة معروفة لأنها تنافي الهيئة التي ينبغي أن تكون عليها الصلاة. قال الشيخ: وإن ترك ركنا فذكره بعد شروعه في قراءة ركعة أخرى بطلت المتروك منها، وقبله يعود فيأتي به ومما بعده، وبعد السلام فكترك ركعة. هنا شرع الشيخ بأي شيء؟ أيوة، بالسبب الثاني. لما تكلم عن السبب الأول وهو ماذا؟ الزيادة، وذكر أن الزيادة تنقسم إلى ماذا؟ 4 أقسام ومثل لها. الآن شرع في السبب الثاني من أسباب سجود السهو وهو ماذا؟ النقص. والنقص إما أن يكون نقص أركان، وإما أن يكون نقص واجبات، وإما أن يكون نقص سنن. أحسنت. وبدأ الشيخ بأي شيء؟ بنقص الأركان. والخلاصة في ذلك نقول نقص الأركان ينقسم إلى أقسام. نقص الأركان نقول بأنه ينقسم إلى أقسام. القسم الأول نقص تكبيرة الإحرام، هذا لا تنعقد صلاته. القسم الثاني أن يكون الركن في الركعة الأخيرة. القسم الثاني أن يكون الركن في الركعة الأخيرة، إذا نقصه فإنه يرجع ويأتي به ومما بعده، سواء ذكر في أثناء الصلاة أو بعد السلام. ولنفرض أن شخصا يصلي الظهر الآن 4، انحط من القيام إلى السجود لم يركع، في أثناء السجود ذكر أنه ما ركع، وش نقول له؟ ارجع واركع وتابع صلاتك، تأتي بالركوع وبما بعده. ذكر بعد نهاية الصلاة بعد أن سلم، نقول ارجع واركع وتأتي بالركوع ما بعده لكي يحصل الترتيب. هذا القسم ماذا؟ الثاني، إن كان المتروك في الركعة الأخيرة. إن كان المتروك في الركعة الأخيرة فإنه يأتي به وبما بعده. القسم الثالث أن يكون المتروك في غير الركعة الأخيرة. وش قال لك المؤلف؟ قال لك المؤلف إن شرع في قراءة الركعة التالية، إن شرع في قراءة الركعة التالية التغت الركعة تركه منها وقامت التي تليها مقامها. يعني مثلا
ترك ترك السجود الأول من الركعة الأولى، انحط مباشرة، نعم انحط مباشرة إلى الجلوس، لم يسجد السجدة الأولى ثم سجد السجدة الثانية ثم قام. إن شرع في الركعة التالية التقت الركعة الأولى وتقوم التالية ماذا؟ مقامها، تقوم التالية مقامها ويأتي بركعة، لأنه خلاص انتهت عليه. الرأي الثاني، نعم الرأي الثاني رأي المالكية، قالوا إن ركع في الركعة التالية خلاص ما يرجع، وإن لم يركع فإنه يرجع. ومشايخنا وش يقولون؟ يقولون إن وصل إلى محله في الركعة التالية، فإنه لا يرجع، وتلتقي الركعة التي تركها منها وتقوم من تليها مقامها. يعني مثلا كما قلنا في المثال السابق، نسي السجود الأول في الركعة الأولى ومضى، جلس وسجد السجود الثاني ثم قام وبدأ يقرأ، ثم تذكر أنه لم يسجد السجود الأول في الركعة الأولى، وش نقول هنا؟ يرجع، لأنه ما وصل إلى موضعه، فنقول ارجع. لكن على المذهب يرجع ولا ما يرجع؟ المذهب ما يرجع، لكن على الرأي الثالث أنه يرجع، نقول ارجع واسجد السجود الأول وتأتي بما بعده أيضا وتسجد للسهو. طيب لو وصل إلى موضعه، قرأ وركع ورفع، خلاص الآن وصل إليه، يرجع ولا ما يرجع؟ ما يرجع، وتقوم التي تليها مقامها ويأتي بركعة. هذا القسم ماذا؟ كم؟ الثالث. قلنا 3 أقسام. القسم الرابع أن يكون المتروك في غير الركعة الأخيرة ويذكره بعد السلام، لما سلم ذكر أنه لم يسجد السجود الأول في الركعة الثانية، ايش نقول هنا؟ تأتي بركعة، نقول تأتي بركعة. لما سلم ذكر أنه لم يسجد السجود الأول في أي شيء، في الركعة الأولى أو في الثانية، فنقول بأنه يأتي بركعة ما لم يطل الفصل. إن طال الفصل كما تقدم تبطل الصلاة ويستأنفها. وهل يجب السجود أو لا يجب؟ احنا ذكرنا لكم الضابط كل شيء عمده يبطل السجود، يبطل الصلاة، فسهو يجب السجود. طيب، قال فتلخص أن ترك الركن، نقص الركن ينقسم كم من قسم؟ 4 أقسام. قال وإن نسي التشهد الأول لزمه أن يرجع قبل أن يتم قائما، وكره بعده، وحرم إن شرع في القراءة وبطلت، ويرجع لتسبيح ركوع وسجود قبل اعتدال وبعده، وعليه السجود للكل. هنا شرع الشيخ رحمه الله في نقص ماذا؟ الواجبات. والخلاصة في نقص الواجبات نقول بأن نقص الواجبات ينقسم إلى 3 أقسام. القسم الأول أن يذكره قبل أن يفارق محله. مثال ذلك سجد المصلي، وش الواجب أن يقول في السجود؟ وش الواجب أن يقول؟ سبحان ربي الأعلى. هو ما قال سبحان ربي الأعلى، قال سبحان ربي العظيم، ثم ذكر قبل أن يفارق محله، فنقول يأتي به ولا شيء عليه، يأتي بقول سبحان ربي الأعلى ولا شيء عليه. القسم الثاني أن يذكره بعد أن فارق محله وقبل أن يتلبس بالركن الذي يليه.
فهذا يرجع ويأتي به ويسجد للسهو. نسي أن يقول سبحان ربي الأعلى ونهض، لكن قبل أن يتلبس بالجلوس ذكر إنه ما قال سبحان ربي الأعلى. مش نقول ماذا؟ ارجع وتأتي بالواجب وتكمل صلاتك. القسم الثالث أن يذكره بعد أن تلبس بالركن الذي يليه. نقول سقط وتسجد للسهو. واضح؟ سقط ولا فرق على الصحيح. هو المؤلف فرق بين التشهد الأول وغيره. الصحيح أن كل الواجبات هذا الضابط فيها، إن ذكره في موضعه أتى به ولا شيء عليه، إن ذكره بعد أن فارق موضعه وقبل أن يتلبس بالركن الذي يليه رجع وأتى به وسجد للسهو، إن ذكره بعد أن تلبس بالركن الذي يليه نقول بأنه سقط. قال الشيخ: ومن شك في ركن أو عدد ركعات بنى على اليقين. هنا الشيخ رحمه الله تعالى شرع في أي شيء؟ في السبب الثالث من أسباب سجود السهو، وهو الشك. والقاعدة على المذهب دائما، القاعدة على المذهب البناء على اليقين في الشك. هذا دائما عندهم. تطوف أنت وشكيت هل هي 5 أو 6، مش نقول اجعلها ماذا؟ 5. ترمي الجمرات شكيت هل هي 6 أو 7، نقول اجعلها ماذا؟ 6. هكذا حتى لو ترجع عندك شيء، حتى لو ظنيت، ما دمت انك شكيت نقول تبني على اليقين. هذا المشهور منه، تأخذ بالأقل. هذا هو المشهور من مذهب الإمام أحمد رحمه الله تعالى. وعند شيخ الإسلام تيمية رحمه الله أنه إذا شك لا يخلو من أمرين. الأمر الأول أن يترجح له شيء، فإنه يأخذ بأي شيء؟ بغلبة الظن. إن ترجح شيء قال شكيت هل 3 أو 4، والراجح أنها 4، 70% 80% أنها 4، مش نقول؟ اجعلها 4. حيث ابن مسعود قال وسلم فليتحرى الصواب في الصحيحين. شكيت، هذا القسم الأول. إن إذا ترجح له شيء نقول اعمل بأي شيء؟ بالراجح. القسم الثاني ما ترجح له شيء، شك هل هي 3 أو 4 ولم يترجح له شيء، هنا ماذا؟ يأخذ بالأقل، يأخذ باليقين. هل هي 3 أو 4 لم يترجح له شيء نقول تأخذ بالأقل، وهي تجعلها 3. حيث بسعيد في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدري كم صلى 3 أم 4 فليطرح الشك وليبني على ما استيقن. قال الشيخ رحمه الله: ولا يسجد لشك في واجب ولا مأموم إلا تبعا لإمامه، ويسجد مسبوق لسهوه. يعني يقول لك لا يسجد يعني لو شكيت بترك واجب، نعم شكيت، يعني مثلا أنت ركعت وبعدما رفعت شكيت هل قلت سبحان ربي العظيم أو لم تقل سبحان ربي، شكيت، قال لك المؤلف لا تسجد. أو مثلا سجدت ثم بعد ذلك نهضت وشكيت هل قلت سبحان ربي الأعلى أو لم تقل سبحان ربي الأعلى، قال لك المؤلف تسجد ولا ما تسجد؟ قال لك لا تسجد. خلاص لا تسجد. لماذا لا تسجد؟ لأن الأصل أنك أتيت بهذه الأشياء، هذا هو الأصل، وهذا الشك إنما هو من الشيطان. والعلماء يقولون بأنه لا يلتفت للشك في 4 مواضع، في 3 مواضع لا يلتفت للشك في 3 مواضع. الموضع الأول إذا كان بعد العبادة، لما صليت الظهر والله شكيت هل قرأت الفاتحة في الركعة الأولى أو لم تقرأ، هل سبحت أو لم تسبح، تنظر إليه ولا تنظر، هذا من الشيطان. والقاعدة أن الأصل أن العبادة وقعت صحيحة. الموضع الثاني إذا كثر مع الإنسان،
يشك في الوضوء، يشك في الصلاة، يشك في الطواف، يشك في الزكاة، لا تنظر إليه. الموضع الثالث ماذا؟ إذا كان مجرد وهم لا حقيقة له، هذا قالوا أيضا لا تنظر إليه. قال الشيخ: ولا مأموم إلا تبعا لإمامه ويسجد مسبوق لسهو. المأموم يعني هل يسجد المأموم أو لا يسجد؟ المأموم لا يخلو من حالتين. المأموم لا يخلو ماذا؟ من حالتين. الحالة الأولى أن يكون أدرك الصلاة من أولها، هذا يتحمل عنه الإمام سجود السهو. أدرك الصلاة من أولها، يعني مثلا جيت مع الإمام وكبرت معه تكبيرة الإحرام وركعت، ما قلت سبحان ربي العظيم، سهوت. نسيت قول سبحان ربي الأعلى في السجود، تسجد ولا لا تسجد؟ ما تسجد، يتحمل عنك الإمام. فإذا كان أو مثلا المأموم بدلا من أن يجلس قام، أو بدلا من أن يقوم جلس، الإمام قام إلى الرابعة، هو جلس يظن أن الصلاة انتهت، زاد، يسجد ولا ما يسجد؟ ما يسجد، يتحمل عنه الإمام. استثنى العلماء رحمه الله المأموم إذا أدرك الصلاة من أولها لا سجود عليه، يتحمل عنه ماذا؟ الإمام. لكن استثنى العلماء رحمهم الله إذا وجب سجود السهو على المأموم على الإمام وما سجد، ولنفرض أن الإمام زاد أو نقص ما سجد الإمام، قالوا بأنه يسجد ولا يتابعه ترك السجود. واضح؟ هذا القسم الأول إذا كان المأموم ماذا؟ أدرك الصلاة من أولها. القسم الثاني أن يكون مسبوقا، فهذا يسجد. ولهذا قال لك المؤلف رحمه الله: ويسجد مسبوق لسهوه. يعني ولنفرض أن المأموم فاتته الركعة الأولى، في الركعة الثانية نسي أن يقول سبحان ربي الأعلى في السجود، شو نقول هنا؟ يسجد. أو زاد أو نقص يسجد، أو سهى في أثناء القضاء نقول بأنه يسجد. نعم. قال: وسجود السهو لما يبطلها عمده واجب، هذا الضابط ذكرناه. ومحله قبل سلام ندبا إلا إذا سلم قبل إتمامها فبعده، وتبطل بتعمد ترك ما قبل السلام وإن نسيه. إلى هنا أراد الشيخ أن يبين لك محل سجود السهو. ما هو محل سجود السهو؟ هل هو قبل السلام أو بعد السلام؟ المذهب في هذه المسألة أن هذا ينقسم إلى قسمين. المذهب أنه ينقسم إلى قسمين. القسم الأول قسم جواز، يقولون يجوز أنك تسجد قبل السلام ويجوز أنك تسجد بعد السلام، أنت بالخيار، سواء كان لزيادة أو نقص أو شك، أنت بالخيار. إن شئت تسجد قبل السلام اسجد قبل السلام، وإن شئت تسجد بعد السلام اسجد ماذا؟ بعد السلام، أنت بالخيار. هذه حالة ماذا؟ جواز، كله جائز. الحالة الثانية أو القسم الثاني أفضلية. ما هو الأفضل؟ هل الأفضل قبل السلام أو بعد السلام؟ قال لك الأفضل قبل السلام، إلا في حالة واحدة. ما هي؟ قال لك قال: إلا إذا سلم قبل إتمامها فبعده. فالأفضل أنك تسجد قبل السلام إلا في حالة واحدة، وهي ما إذا سلمت قبل إتمام الصلاة، كما في قصة اليدين. فتسجد متى؟ على سبيل الوجوب ولا الأفضلية؟ أحسنت، على سبيل الأفضلية. هذا المشهور من المذهب. عند ابن تيمية يرى أنه في موضعين يجب أنك تسجد قبل السلام، وفي موضعين يجب أنك تسجد بعد السلام. الموضعان اللذان يجب أن تسجد قبل السلام إذا كان عن نقص يجب أن تسجد قبل السلام، إذا كان عن شك
ولم يترجح لك شيء تأخذ بالأقل وتسجد متى؟ قبل السلام. وفي موضعين تسجد بعد السلام عن زيادة، يعني مقابل الموضعين السابقين. زيادة متى؟ بعد السلام. شك وترجح لك شيء بعد السلام. فنقص قبل، زيادة بعد، شك لم يترجح قبل، ترجح بعد. قال رحمه الله: وإن نسيه وسلم قضاه بعده إن قرب. نعم، يعني نسي سجود السهو، يعني إنسان نسي قول سبحان ربي الأعلى، زاد، شك، المهم أنه يشرع له سجود السهو، سلم وما سجد لسجود السهو. وش يقول لك المؤلف؟ يقول لك إن طال الفاصل خلاص سقط، يعني ما ذكر له بعد 10 دقائق ربع ساعة، خلاص يقول سقط، اختلال الموالاة. ما طال الفاصل يقول اسجد، ذكر يعني بعد دقيقتين 3 4 5 ما طال الفاصل اسجد. وعند ابن تيمية يسجد مطلقا حتى ولو طال الفاصل، هو مذهب الإمام مالك، يعني لو ذكر بعد ساعة ساعتين يقول لك بأنه يسجد. لكن الشيخ قال لك إن قرب سجد، بعد لا يسجد. قال الشيخ: ومن سهى مرارا كفاه سجدتان. يعني هذا زاد في الصلاة، زاد ركعة ونقص وشك، أتى بكل أسباب سوء السهو، كم يسجد من مرة؟ يكفي مرتين بس. قال رحمه الله: باب صلاة التطوع. هذا الجابر الثاني من جوابر الصلاة، وهو صلاة التطوع. قال: والتطوع هو فعل طاعة غير واجبة، وهذه من رحمة الله عز وجل. قال: وآكدها كسوف، فاستسقاء، فتراويح، فوتر. يعني آكد صلاة التطوع ماذا؟ صلاة ماذا؟ الكسوف. ثم بعد الكسوف ماذا؟ الاستسقاء. ثم بعد الاستسقاء تراويح. ثم بعد التراويح الوتر. ثم السنن الرواتب. هذا ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله. الرأي الثاني أن الآكدية تبع الوجوب، ما قيل بوجوبه فإنه آكد مما لم يقل بوجوبه. فنقول صلاة الكسوف قيل بوجوبها كما سيأتي، فهي آكد. بعد صلاة الكسوف الوتر، لأن أبا حنيفة يرى أن الوتر حكمه ماذا؟ واجب. شيخ الإسلام يقول أيضا الوتر واجب على من يقوم الليل. إذا قمت تتهجد بالليل يجب أن توتر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر، قال: اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا، أمر به النبي صلى الله عليه وسلم. بعد الوتر صلاة الاستسقاء لدفع حاجة. بعد الاستسقاء تراويح تشرع لها جماعة. بعد التراويح سنن الرواتب. أحسنت. قال الشيخ: فوتر، ووقته بعد صلاة العشاء إلى طلوع الفجر، وأكثره ركعة وأقله ركعة وأكثره 11 مثنى مثنى، ويوتر بواحدة. الوتر ما هو الوتر؟ ما هو الوتر؟ الوتر الإمام مالك يقول الوتر ركعة واحدة، ما قبل الركعة الواحدة هذه شفع، يسمونها شفع المالكية، فالوتر عندهم ركعة واحدة. الحنفية وش الوتر عندهم؟ 3 ركعات متصلة مثل صلاة المغرب. الشافعية والحنابلة وش الوتر عندهم؟ اسم للركعة أو 3 أو 5 أو 7 أو 9 المتصلة. اسم للركعة أو 3 أو 5 أو 7 أو 9 المتصلة. وكلام المؤلف أن الوتر ماذا؟ أنه سنة مؤكدة. عند أبي حنيفة أنه واجب، وعند شيخ الإسلام تيمية رحمه الله أنه ماذا؟ واجب على من يقوم الليل إلى آخره. ويظهر والله أعلم أن ما ذهب إليه المؤلف أنه سنة هو الأقرب، لأن دل حديث ابن عباس في بعث معاذ إلى اليمن، حديث طلحة بن عبيد الله
وأن الواجب 5 صلوات متكرر. لو قلنا بأن الوتر واجب أصبحت الصلوات الواجبة 6 في اليوم والليلة، على حديث دلت على أن المتكرر هو الواجب من الصلوات هي 5. قال أقله ركعة، النبي صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عمر في مسلم الوتر ركعة من آخر الليل. قال وأكثره 11 مثنى مثنى ويوتر بواحدة، يعني أكثر الوتر 11. هذا الغالب على وتر النبي صلى الله عليه وسلم أنه يوتر بكم؟ ب11 مثنى مثنى، كما جاء في حديث عائشة رضي الله تعالى عنها. والشافعية والحنابلة يذكرون للوتر ب11 4 صفات، لكن ما ذكره المؤلف هو اللي دلت له السنة. قال وأدنى الكمال 3 بسلامين، يقرأ بعد الفاتحة في الأولى بسبح، وفي الثانية بالكافرين، وفي الثالثة بالإخلاص. إذا أراد أن يوتر ب3 ركعات له 3 صفات. الصفة الأولى بسلامين، يصلي ركعتين ثم يسلم ثم يصلي ركعة، وهذا هو المشهور من مذهب الإمام أحمد رحمه الله. وقد جاء عن ابن عمر في البخاري معلقا بصيغة الجزم، وجاء أيضا مرفوعا من حديث ابن عمر في صحيح ابن حبان، ومن حديث عائشة رضي الله تعالى عن الجميع. نعم، المهم إذا أراد أن يوتر ب3 فالمشهور من المذهب ماذا؟ بسلامين. نعم بسلامين، هذا جاء من حيث ابن عمر وعائشة، وأيضا جاء عن الصحابة كابن عمر، وكذلك أيضا نعم جاء عن الصحابة رضي الله تعالى عنهم كابن عمر رضي الله تعالى عنهم. قال لك طيب، والصفة الثانية أن يسردها سردا، يعني بتشهد واحد وبسلام واحد، بتشهد واحد وبسلام واحد. هذا جاء عن عمر وأبي بن كعب وأنس رضي الله عن جميع. الصفة الثالثة مثل المغرب، وهذه الصفة يختارها ماذا؟ من هم؟ مثل المغرب الحنفية عندهم الوتر 3 ركعات مثل المغرب، وهذه ثابتة عن ابن مسعود وأنس رضي الله تعالى عنه. فأصبح الوتر 3 ركعات له كم؟ 3 صفات. قال الشيخ إذا أراد أن يوتر ب3 قال لك يقرأ في الأولى بسبح، وفي الثانية بالكافرين، وفي الثالثة بسورة الإخلاص، كما جاء في حديث أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه في سنن أبي داود. طيب إذا أراد أن يوتر ب5 فالسنة أن يسردها سردا، كما في حديث أم سلمة رضي الله تعالى عنها. إذا أراد أن يوتر ب5 فالسنة أن يسردها سردا، كما جاء في حديث أم سلمة رضي الله تعالى عنها، وكذلك أيضا في صحيح مسلم من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها. طيب إذا أراد أن يوتر ب7 أيضا السنة أن يسردها سردا، تشهد واحد وسلام واحد. وجاء أيضا في مسند الإمام أحمد أيضا 7 بتشهدين، تشهد بعد 6 وتشهد بعد 7. إذا أراد أن يوتر ب9 ماذا؟ يسردها سردا، لكن بتشهدين، تشهد بعد 8 وتشهد بعد 9، كما جاء في حديث عائشة في صحيح مسلم. قال ويقنت بعد الركوع ندما. نعم، القنوت هو الدعاء، القنوت المراد به هنا الدعاء في الركعة الأخيرة. فيقول لك الشيخ رحمه الله تعالى يقنت في الوتر بعد الركوع ندبا. ويفهم من كلام المؤلف رحمه الله
أن الركوع مستحب دائما، أن القنوت مستحب دائما، وهذا مذهب أبي حنيفة وأحمد. عند الإمام مالك رحمه الله لا يشرع القنوت في الوتر، ما في قنوت في الوتر. وعند الشافعي أن القنوت في الوتر يكون في النصف الأخير من رمضان. وعند ابن تيمية رحمه الله أنه يقنت في بعض الأحيان ويترك في بعض الأحيان، وهذا أحسن شيء، لأن القنوت هذا مالك لماذا يقول ما يشرع؟ لأنه لم ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم، ما نقل. يعني الذين نقلوا صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل ما ذكروا أنه كان يقنت. عائشة، حذيفة بن مسعود بن عباس، جابر، ما ذكروا هذا. نعم، وإن كان جاء في حيث أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه، لكن فيه ضعف الحديث. لكن القنوت ثابت عن الصحابة، ثابت عن الصحابة رضي الله تعالى عنهم بأسانيد صحيحة. نعم، فهو ثابت عن عمر وابن عمر وابن مسعود وابن عباس، وثابت عن الصحابة. فما دام أنه ثابت عن الصحابة فنقول أحسن شيء ما ذهب لي ابن تيمية، ما يداوم عليه، يقنت في بعض الأحيان ويترك في بعض الأحيان. ومحل القنوت قال لك المؤلف بعد الركوع، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما قنت في النوازل قنت متى؟ بعد الركوع. والصفة الثانية أيضا يقنت قبل الركوع، لأن هذا أيضا ثابت عن الصحابة رضي الله تعالى عنهم. وعلى هذا يكون في بعض الأحيان يقنت بعد الركوع، وفي بعض الأحيان يقنت قبل الركوع. قال الشيخ رحمه الله ويقول: اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. هذا جاء من حيث الحسن بن علي، خرجه الإمام أحمد والترمذي وحسنه الترمذي. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، وبعفوك من عقوبتك، وبك منك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. هذا أيضا جاء من حيث علي، خرجه الإمام أحمد وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. نعم، وابن ماجه والترمذي حسن الحديث. اللهم صل على محمد، هذا ثبت عن الصحابة. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في آخر القنوت هذا ثابت عن الصحابة رضي الله تعالى عنهم، كأبي بن كعب ومعاذ القاري. وعلى هذا يظهر والله أعلم أنه يأتي بها في بعض الأحيان. قال: ويمسح وجهه بيديه، يعني إذا انتهى يمسح وجهه بيديه. والمذهب أنك إذا دعوت في الصلاة أو في خارج الصلاة فإنك تمسح وجهك بأي شيء؟ بيديك. شيخ الإسلام يقول: مسح الوجه باليدين ورد فيه حديث أو حديثان لا تقوم بهما حجة. نعم، ورد فيه حديث أو حديثان لا تقوم بهما حجة. وهذا المؤلف رحمه الله تعالى قال لك يمسح إلى هذا، جاء فيه من حديث عمر وحديث السائب بن يزيد، لكن هذه الحديث فيها ضعف، يعني فيها ضعف. نعم، وبعض أهل العلم يقوي الحديث لطرقه. المهم يعني لا مشاحة في هذا، اللي ما يثبت الأحاديث هذه لا يمسح. نعم. قال: وكره قنوته في غير وتر. يعني القنوت له 3 مواضع. القنوت في الصلاة له 3 مواضع. الموضع الأول ما هو؟ في الوتر، تكلمنا عليه وذكرنا أن المذهب يستحب كل ليلة، وعند ابن تيمية تارة وتارة. هذا القسم الأول، القنوت في أي شيء؟ في الوتر. القسم الثاني القنوت في صلاة الفجر. قال لك وش حكمه القنوت في صلاة الفجر؟ مكروه. هذا المذهب مذهب أبي حنيفة،
أبو حنيفة يقول بدعة. من الذي يقنت صلاة الفجر؟ الشافعية والمالكية. لكن المالكية وش القنوت عندهم؟ سرا. أنت إذا صليت خلف المالكية، احنا صلينا خلفهم، إذا انتهى من القراءة جلس يدعو سرا، هذا القنوت عندهم سرا. لكن عند الشافعية القنوت ماذا؟ جهرا، يجهرون بالقنوت. عند أبي حنيفة وأحمد يكره القنوت، وهذا الذي يظهر والله أعلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم إنما قنت في أي شيء؟ في النوازل. يعني ولهذا في حديث أبي مالك الأشجعي أنه قال لأبيه: يا أبتي صليت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان وعلي، أكانوا يقنتون في الفجر؟ قال: أي بني محدث. يعني أخرجه الإمام أحمد وأبو داود والترمذي والنسائي، صححه الترمذي. وورد ذلك يعني عدم القنوت بصلاة الفجر ورد عن ابن مسعود وابن عباس وابن عمر وأبي الدرداء رضي الله تعالى عن الجميع. طيب بقينا في الموضع الثالث، ما هو؟ في القنوت في النوازل. إذا نزلت بالمسلمين نازلا، والنوازل تنقسم إلى قسمين: نوازل من قبل الله عز وجل، هذه لا يشرع لها القنوت، كسفت الشمس، قحطت الأرض، انقطعت الأمطار، هبت الرياح، حصلت الزلازل، هذه الآيات الكونية لا يشرع لها القنوت. لماذا نشرع لها القنوت؟ صح، لأنه لم يرد، صح، وأيضا لأن هذه الآيات الكونية شرع لها عبادات خاصة. فهبت الرياح لها ذكر، كسفت الشمس صلاة الكسوف، قحطت الأرض وانقطعت الأمطار صلاة الاستسقاء. وعلى هذا فقط زلزلت الزلزلة ورد عن الصحابة أنها يصلى لها كالكسوف إلى آخره. القسم الثاني أن تكون النوازل من قبل المخلوقين، حصل ظلم واضطهاد لطائفة من المسلمين فيقنت برفع هذا الظلم وهذا الاضطهاد، كما قنت النبي صلى الله عليه وسلم يدعو على أحياء من العرب، وقنت النبي صلى الله عليه وسلم لما حصلت مقتلة القراء، نعم، وقنت النبي صلى الله عليه وسلم على أحياء من العرب لما حصلت مقتلة القراء، وقنت يدعو على بعض أعيان قريش إلى آخره. نعم، والقنوت إلى أن ترفع النازلة. قال: والتراويح 20 ركعة برمضان وجماعة أول ليل أفضل. تراويح سنة مؤكدة، وسميت بذلك لأنهم كانوا يطيلون الصلاة في الزمن السابق، كانوا يعتمدون على العصي ولا ينصرفون إلا في فروع الفجر، كل الليل يصلون، يعني كما جاء في حديث أبي ذر، وجاء أنهم في لما عمر، في عهد عمر، أنهم كانوا ما ينصرفون في فروع الفجر، ولهذا يحتاجون أن يستريحوا بين كل 4 ركعات. قال لك 20 ركعة، نعم، لأن عمر جمع الناس على أبي بن كعب وتميم الداري، وكانوا حيث السائب بن يزيد أنهم كانوا يصلون في عهد عمر 20 ركعة. الرأي الثاني أنها 36 غير الوتر، وهذا مذهب الإمام مالك، يعني 20 ركعة مذهب أحمد وأبي حنيفة والشافعي، مالك 36. الرأي الثالث أنها 11. حديث عائشة في الصحيحين: ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا غيره على 11. وأيضا ثبت بإسناد صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر أبي وتميما الداري أن يقوم بالناس بكم؟ ب11. وابن تيمية رحمه الله فصل، قال لك إذا قصر القراءة يزيد الركعات، وإذا أطال القراءة قصر الركعات. وهذا أحسن شيء، أنك تطيل القراءة وتقصر الركعة.
لكن عمل اليوم كثير من الناس أنهم قصروا وقصروا، قصروا الاثنين، قصروا القراءة وأيضا قصروا ماذا؟ الركعات. نعم. لكن السلف نعم. وأيضا حديث أبي ذر لما صلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم قالوا يا رسول الله لو نفلتنا بقية ليلتنا، يعني كل ليل يصلي بهم ما بقي إلا شيء قليل. قالوا يا رسول الله كملت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنه من يصلي مع الإمام حتى ينصرف كتب كأنما قام الليل كله. نعم. قال رحمه الله جماعة أفضل لأنهم كانوا يصلون في عهد عمر في أول الليل، والرأي الثاني أنه في آخر الليل لأن آخر الليل أفضل وقت النزول، نزول الرب سبحانه وتعالى. والرأي الثالث مراعاة حال الناس، وهذا هو الأفضل. يعني الآن يعني صعب أنك تقول للناس صلوا آخر الليل، لكن لو كان الإنسان منفردا عن غيره فالأفضل يصلي آخر الليل. لكن ما يتعلق بجماعات الناس ما كانوا يفعلون في عهد عمر أنهم كانوا يصلون في أول الليل، هذا أرفق بالناس. قال ومن له تهجد يوتر بعده وإلا أوتر مع إمامه. يعني إنسان يصلي، نعم إنسان يصلي وله تهجد في آخر الليل هو يصلي مع الإمام، ولكنه يقوم آخر الليل يصلي ركعات. وش يقول لك المؤلف؟ كلام المؤلف يقول لك اجعل وترك بعد ماذا؟ بعد التهجد. على كلام المؤلف انك ما توتر مع الإمام. طيب إذا لم يكن لك تهجد توتر مع الإمام. وهذا ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله. والرأي الثاني أنه يوتر مع الإمام حتى لو كان له تهجد يوتر، ثم إذا قام يتهجد لا يوتر، يصلي مثل. نعم. لأنه النبي صلى الله عليه وسلم قال من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب كأنما قام الليل. قال والسنن الراتبة ركعتان قبل الظهر وركعتان إلى آخره. السنن الرواتب سميت راتبة. لماذا سميت هذه السنن الراتبة؟ لأنه يستحب للمسلم أن يراتب عليها، أن يداوم عليها، بل يستحب له أن يقضيها إذا فاتت. النبي صلى الله عليه وسلم قضى السنة الراتبة على المذهب كم؟ 10، كما جاء في حديث ابن عمر أنه حافظ عن النبي صلى الله عليه وسلم 10 ركعات، ركعتان قبل الظهر، ركعتان بعدها، ركعتان بعد المغرب، ركعتان بعد العشاء، ركعتان قبل صلاة الفجر، في الصحيحين. عند أبي حنيفة 12، وهو اختيار ابن تيمية. وهذا هو اللي دل له حديث عائشة، حديث أم حبيبة في صحيح مسلم: من صلى في يوم وليلة تطوعا غير فريضة 12 ركعة إلا بني له بهن بيت في الجنة. هذا في مسلم. في الترمذي بينها 4 قبل الظهر، ركعتان بعدها، ركعتان بعد المغرب، ركعتان بعد العشاء، ركعتان قبل صلاة الفجر. قال ومن فاته شيء منها قضاه ندبا، يعني كالوتر يقضى، والسنن الرواتب تقضى، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قضى سنة الظهر البعدية، قضاها بعد العصر. قال طيب آكد هذه السنن، آكدها ماذا؟ الفجر، ثم بعد الفجر المغرب. المغرب لماذا آكد المغرب؟ كانوا في زمن عثمان رضي الله تعالى عنه إذا انصرفوا من الصلاة لا يكاد يوجد أحد في المسجد يركعون الركعتين في البيت، ركعتين. ولهذا يسمون سنة المغرب تسمى بأي شيء؟ بصلاة البيوت. يعني يستحب يتأكد أن تفعل في البيت، فدل على أن ركعتي المغرب آكد. ثم بعد ذلك بقية السنن على وجه السواء. وركعة الفجر فيها التخفيف، يستحب فيها التخفيف، يستحب فيها القراءة سورة الإخلاص أو الآية قولوا آمنا بالله، سورة البقرة، قل أهل الكتاب في الركعة الثانية، أهل الكتاب تعالوا في آل عمران. أيضا أن تفعل في البيت. السنة الرابعة الاضطجاع بعد ركعتي الفجر، لكن هذا الاضطجاع موضع خلاف كثير بين العلماء، هل هو سنة أو بدعة
أو أن فيه تفصيلا، يظهر والله أعلم أن فيه تفصيل، وهو أنه إذا أطال القيام في الليل يستحب له أن يضطجع إن أطال القيام، يعني كما جاء في حديث عائشة رضي الله تعالى عنها. أما إذا لم يطل القيام يعني يكون الاضطجاع عند الحاجة، إن كان طال التهجد والقيام في الليل إذا صلى ركعة الفجر اضطجع على جنبه الأيمن، إذا لم يطل فإنه لا يضطجع. قال: وصلاة الليل أفضل وأفضله الثلث بعد النصف. صلاة الليل أفضل من صلاة النهار، يعني وش المراد هنا بصلاة الليل أفضل؟ صلاة الليل المطلقة، لأن التطوع منه ما هو مطلق ومنه ما هو مقيد، فصلاة الليل المطلقة أفضل من صلاة النهار المطلقة. إحياء ما بين العشاءين، ما بين المغرب والعشاء، أفضل من الصلاة بين الظهرين، بين صلاة الظهر وصلاة العصر. واضح؟ نعم. أما المقيد فهو أفضل بما قيد به، والصلاة المقيدة هي الصلاة التي قيدت بزمان أو مكان أو حال، هي أفضل بما قيدت به. قال: وأفضله الثلث كما بعد النصف. هذه صلاة داود كما جاء في حديث عبد الله بن عمرو، يعني ينام نصف الليل ويقوم ثلثه ثم ينام الثلث. ولهذا في البخاري من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت: ما ألفي الرسول صلى الله عليه وسلم في السحر عندي إلا نائما. قال: وصلاة ليل ونهار مثنى مثنى. صلاة الليل مثنى، هذا في حديث ابن عمر في الصحيحين. النهار أيضا مثنى، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في حي سليك الغطفاني لما دخل، أيضا حديث أبي قتادة في تحية المسجد: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين، قم فصل ركعتين إلى آخره. هذا يدل على أن أيضا صلاة النهار أنها مثنى مثنى. لكن قال لك المؤلف: وإن تطوع نهارا بأربع فلا بأس. يعني هذا المذهب لا بأس أنك تسرد 4 ركعات، لكن تكون بأي شيء، بتشهد واحد وسلام واحد. ولا بأس أيضا أنك تزيد على 4، تصلي 6، وأوسع الناس في هذا هم الشافعية رحمهم الله تعالى. لا بأس أن تصلي 6 سردا، 8 سردا، 10 سردا. لكن إذا أردت في النهار أن تزيد على 4 لا بد أنك تنوي عند الإحرام أنك ستصلي 6 سردا أو 8 سردا، هذا لا بأس. هم يقولون اشترط ماذا؟ أن تنوي متى؟ عند الإحرام. إذا ما نويت عند الإحرام تصلي 4 ركعات سردا. مثله صلاة الليل، والله تبي تسرد 4، تسرد 6، تسرد 8، يجوز أو لا يجوز؟ يجوز. لكن إذا أردت أن تزيد على 2 ركعتين في الليل تنوي عند الإحرام أنك ستزيد. إذا ما نويت، قال الإمام أحمد رحمه الله: إذا قام إلى 3 في الليل فكأنما قام إلى 3 في أي شيء؟ في الفجر. المهم نفهم أنك يجوز لك أنك تسرد، لكن في النهار إذا أردت أن تزيد على 4 ماذا؟ تنوي. في الليل إذا أردت أنك تزيد على 2 تنوي. نعم. والأصل في ذلك سرد الوتر. نعم، كما تقدم أن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث عائشة لما أوتر ب9 ركعات سرد 8 جميعا، ثم جلس في التشهد، جلس بعد 8 للتشهد الأول، ثم أتى ب9 وسلم. قال الشيخ رحمه الله: وأجر قاعد على نصف قائم. نعم. ونعم، وكذلك أيضا يقول لك المؤلف رحمه الله: أجر، يعني إذا صلى قاعدا
في النفل يصح أن تصلي قاعدا على النصف كما جاء في حديث عمران، على النصف من القائم، إلا إذا كان معذورا. إذا كان معذورا يعني شخص يصلي دائما قائما ثم مرض وصلى ماذا؟ جالسا، أجره كيف يكون؟ كالقائم. في البخاري من حديث أبي موسى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا مرض العبد أو سافر كتب له ما كان يعمل صحيحا مقيما. قال رحمه الله تعالى: وتسن صلاة الضحى غبا. ايش معنى غبا؟ يعني يفعلها في بعض الأحيان ويتركها في بعض الأحيان، وهذا جاء في حديث أبي سعيد في مسند الإمام أحمد والترمذي لكنه ضعيف، في عطية العوفي هذا ضعيف. ولهذا الرأي الثاني أن صلاة الضحى يستحب أن تفعل كل يوم، ويدل لذلك حديث أبي الدرداء في مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يصبح على كل سلامة من أحدكم. السلامة المفصل من مفاصل الإنسان، يعني يصبح على كل مفصل من مفاصلك كل يوم صدقة، تتصدق عن كل مفصل من مفاصلك. نعم. نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة، فكل تكبيرة صدقة، كل تسبيحة صدقة، كل تهليلة صدقة، وكل تحميد صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، ويجزئ من ذلك ركعتان يركع من الضحى. قال يجزئ يصبح ثم قال ركعتان، فهذا يدل على ماذا؟ على أنها مشروعة متى؟ كل صباح، يدل على أنها مشروعة كل صباح. نعم. نعم. قال الشيخ: وأقلها ركعتان وأكثرها 8. والرأي الثاني أنه لا حد لأكثرها، وهذا هو القول الصواب. حديث عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي من الضحى 4 ركعات ويزيد ما شاء الله. قال: وصلاة الاستخارة، يعني صلاة الاستخارة يقول لك المؤلف رحمه الله تعالى بأن صلاة الاستخارة سنة. نعم. والاستخارة يعني طلب خير الأمرين، أن يستخير الله عز وجل. الاستشارة للمخلوق والاستخارة لله عز وجل، بأن تطلب خير الأمرين من الله عز وجل، أن يدلك الله عز وجل إلى ما فيه خير لك في دينك ودنياك. وكما جاء في حديث جابر رضي الله تعالى عنه: والأمور لا تخلو من 3 حالات. الأمور لا تخلو من 3 حالات. الحالة الأولى أمور مأمور بها، هذه ما فيها استخارة، ما تستخير إنك تذهب تعتمر، ما تستخير إنك تصلي بالليل، ما تستخير إنك تتصدق أو إنك توقف وقفا، لا، يعني في ذات المأمور به ما تستخير به، لكن تستخير في توابعه ونواحقه. يعني مثلا العمرة ما تستخير فيها، العمرة خير تمضي إليها، لكن في توابعها متى تذهب، متى ترجع، من تصاحب إلى آخره. القسم الثاني أمور منهي عنها، اللي ما فيها استخارة، ما تستخير إنك تسمع الغنى ولا ما تسمع الغنى. الأمر الرابع الثالث الأمور المباحة: شراء سيارة، شراء البيت، شراء أرض، زراعة كذا، زراعة كذا إلى آخره، هذه تستخير فيها تطلبها. وهذا إذا لم يتبين لك وجه المصلحة. إذا تبين لك وجه المصلحة خلاص، يعني إذا شفت أن هذا هو الأصلح لك في دينك ودنياك ما في حاجة للاستخارة. ولهذا لم يحفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يستخير في كل أمر. قال: وعقب الوضوء، كما في حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لبلال: حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام فإني سمعت دفا عليك بين يدي في الجنة.
قال لم أتطهر طهورا في أي ساعة من ليل ونهار إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي في الصحيح. قال وتحية المسجد، حديث أبي قتادة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا دخل أحدهم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. وعند جماهير العلماء سنة مؤكدة وليست واجبة، ويدل لذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدخل للجمعة ويجلس، ما كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل يصلي ركعتين، وإنما يدخل ويجلس مباشرة على المنبر. هذا مما يدل على أنها ليست واجبة وإنما هي مستحبة، هذا صارف. قال وسجود تلاوة مع قصر فصل، يعني يسن سجود التلاوة. الله عز وجل قال إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا، قال يخرون للأذقان. حيث أيضا زيد بن ثابت رضي الله تعالى قال مع قصر فصل، يعني إذا قرأ التلاوة السجدة فيسجد ما لم يطل الفصل، إن طال الفصل عرفا سقط لأنه سنة فات محله. قال لقارئ ومستمع، نعم للقارئ واضح، والمستمع والذي قصد الاستماع، ويدل لذلك يعني قارئ كما سجود عمر وكما في حي زيد بن ثابت. أيضا المستمع زيد بن ثابت قرأ سورة النجم ولم يسجد فيها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنك إمامنا لو سجدت لسجدنا. فالمستمع الذي قصد الاستماع يستحب له أن يسجد مع القارئ. قال دون السامع، نعم لقارئ ومستمع ولا يسجد إن لم يسجد قارئ. السامع هو الذي لم يقصد الاستماع وإنما حصل الاستماع على وجه ماذا؟ على وجه العرب. قال ولا يسجد إن لم يسجد قارئ، يعني إذا كان القارئ ما سجد ما يسجد المستمع، كما جاء في حديث زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه. والسجدات 14 في الحج 2. هو المؤلف نص على أن في الحج 2 كما جاء في حديث عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه، نص على ذلك لخلاف الحنفية رحمهم الله. قال يكبر إذا سجد وإذا رفع ويجلس ويسلم. سجود التلاوة المؤلف رحمه الله تعالى، يعني سجود التلاوة المؤلف رحمه الله تعالى ذكر أنه سنة، وعند أبي حنيفة واختيار ابن تيمية أنه واجب، ورأي الجماهير أنه سنة، وهذا هو الأقرب. ولهذا عمر ما سجد بحضرة الصحابة رضي الله تعالى عنه، أو قال عمر إن الله لم يسجد علينا ذلك إلا أن نشاء. وزيد بن ثابت ما سجد بحضرة النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. سجود التلاوة هل هو صلاة أو سجدة مجردة؟ المشهور من المذهب أنه ماذا؟ أنه صلاة، ولهذا يقولون يشترط له شروط الصلاة وله أركان وله واجبات. وش شروطه؟ كالصلاة، لا بد من استقبال القبلة، لا بد من ستر العورة، لا بد من رفع الحدث، لا بد من إزالة الخبث. أيضا له أركان 3، أركانه 3، السجود على الأعضاء 7، الجلسة، التسليمة الأولى. له واجبات 3، تكبيرة الهوي، تكبيرة الرفع، تسبيحة السجود. والرأي الثاني أنه سجدة مجردة لا يأخذ أحكام الصلاة، تسجد على غير طهارة كما جاء عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما. حتى وإن المرأة لو كان عليها العذر الشهري قرأت القرآن لا بأس أن تسجد، لا يجب استقبال القبلة حتى ولو كان لم يستتر إلى آخره. وهذا القول هو الصواب. وهل يكبر إذا خفض وإذا رفع؟ نقول هذا لا يخلو من حالتين. الحالة الأولى أن يكون في الصلاة، فإذا كان في الصلاة
فإنه يكبر إذا سجد وإذا رفع، لأن هدي النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يكبر في الصلاة في كل خفض ورفع، في كل خفض ورفع. الحالة الثانية أن يكون خارج الصلاة، فليس هناك فيه، ليس لا فيه تكبير لا في الهوي ولا في الرفع، والحديث الوارد في ذلك حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ضعيف. هل لسجود التلاوة ذكر خاص؟ ورد فيه حديثان كلاهما ضعيف، وعلى هذا يظهر والله أعلم أنه يأتي بقول سبحان ربي الأعلى. قال ويلزم بلا تشهد، يعني نعم. قال ويلزم مأموما متابعة إمامه في جهرية. نعم، يعني إذا سجد الإمام لسجود التلاوة في الجهرية يتابعه في الجهرية، ويفهم من كلامه في السرية يتابع ولا ما يتابعه، إنه لا يتابع. ولنفرض أن الإمام قرأ سجد التلاوة في صلاة العصر وسجد، على كلام المؤلف أنه لا يجب على المأموم أن يتابعه، والرأي الثاني أنه يجب عليه أن يتابعه، لأن المتابعة واجبة. إذا كبر فكبروا، إنما جعل الإمام ليؤتم به، حيث أبي هريرة إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا وإذا ركع فاركعوا. هذا أمر من النبي صلى الله عليه وسلم. قال ويستحب سجود شكر لتجدد نعمة أو اندفاع نقمة. يعني سجود الشكر، النعم لا تخلو من أمرين: الأمر الأول نعم دائمة، هذه لا يشرع لها سجود الشكر، لأن لو قلنا بشرعية سجود الشكر ترتب على ذلك أن يظل المسلم طيلة عمره ساجدا يسجد لشكر الله عز وجل على نعمة الإسلام، على نعمة الصحة، نعمة إلى آخره. القسم الثاني نعم متجددة، ولهذا قال لك المؤلف نعم متجددة، حادثة أو اندفاع نقم، ولد له ولد، ربح، نجح إلى آخره، يشرع له أن يسجد. ويدل لهذا نعم حيث أبي بكرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أتاه أمر يسر به خر ساجدا لله عز وجل. وأبو بكر سجد لما أتاه خبر مقتل مسيلمة، نعم مقتل مسيلمة. نعم. قال وتبطل به، وأيضا سجود الشكر سجدة مجردة ليس صلاة كسجدة التلاوة، سجدة مجردة ليس له شروط ولا أركان ولا واجبات إلى آخره، وإنما يسبح في السجود ويحمد الله ويشكره ويثني عليه على ما أنعم به عليه. لحظة. قال وتبطل به صلاة غير جاهل وناس، يعني لا يجوز له أن يسجد، نعم لا يجوز له أن يسجد في أي شيء في الصلاة، يعني في سجود الشكر لا يجوز سجود الشكر في الصلاة. طيب يعني لو سجد في الصلاة، يعني هذا رجل يصلي ثم جاءه خبر يسره فسجد في الصلاة، فقال لك المؤلف إن كان جاهلا أو ناسيا لا تبطل صلاته، وإن كان عامدا نقول بأن صلاته تبطل عليه. نتوقف على هذا إن شاء الله، نواصل. وكم بقي على ذان العصر؟ ساعة؟ أجل ليش الأخوان يقولون توقف؟ أو كيف؟ نكمل. أنا ما أدري إيش هو أرسل لي ورقة يقول، يعني تبون نرجع بعد أكيد العصر بنرجع، لكن ليش نتوقف الآن؟ بقي ساعة. ما أدري.
لعل إذا ما تتعبون نواصل شوي، ها؟ أو نتوقف نكمل زين. طيب طيب. قال الشيخ رحمه الله تعالى، أجل إذا بقي نص ساعة خبروني، يعني نأخذ نصف ساعة إذا بقي نص ساعة توقف. قال وأوقات النهي من طلوع الفجر حتى ترتفع الشمس قدر رمح وعند قيامها، ومن صلاة العصر حتى يتم الغروب ويجوز قضاء إلى آخره. هنا شرع الشيخ رحمه الله تعالى في بيان الأوقات التي ينهى عن الصلاة بها. لما ذكر لك صلاة التطوع قال لك هناك أوقات لا يشرع فيها التطوع، والمشهور من المذهب أنه يحرم فيها التطوع. وأوقات النهي 5: الأول من طلوع الفجر الثاني كما هو مذهب أحمد وأبي حنيفة، وعند الشافعي أن النهي يتعلق بأي شيء؟ بالصلاة، وهذا أقرب لأنه دل له حيث أبي سعيد في الصحيحين. من طلوع الفجر الثاني، نعم، من طلوع الفجر حتى تطلع الشمس. الوقت الثاني من طلوعها حتى ترتفع قيد رمح، يعني قدر ماذا؟ قدر رمح، وهذا في مرأى العين، وما يقرب من 10 أو 12 دقيقة، ولا هي ارتفعت يعني من الأفق، يعني ارتفعت آلاف الأمتار. الوقت الثالث عند قيامه، يعني إذا توسطت في كبد السماء حتى تزول. إذا طلعت الشمس من المغرب يكون هناك ظل، طلعت الشمس من المشرق يكون هناك ظل إلى جهة المغرب. الشمس تسير الظل ينقص، فإذا توقف عن النقصان هذا وقت النهي، وهو وقت قصير ليس طويلا، تقريبا 6 دقائق 5 دقائق. ثم بعد ذلك إذا زاد الظل مرة أخرى زالت الشمس، خرج وقت النهي ودخل وقت الظهر. فالشمس تسير والظل يتناقص، إذا توقف عن التناقص هذا وقت النهي، تمسك عن الصلاة حتى يبدأ زيادة الظل مرة أخرى. فإذا بدأت زيادة الظل فاعلم أن الشمس قد زالت، وأن وقت النهي قد خرج، وقت صلاة الظهر قد دخل. الوقت الرابع من بعد صلاة العصر حتى تغرب، يعني حتى يبدأ حاجب الشمس بالمغيب. الخامس من شروعها في الغروب إلى أن يتم الغروب. نعم، النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا غاب حاجب الشمس فآخر الصلاة. حديث عقبة بن عامر: 3 ساعات نهانا الرسول صلى الله عليه وسلم أن نصلي فيهن وأن نقبر فيهن موتانا، حين تطلع الشمس بازغة حيث ترتفع، وحين يقوم قائم الظهيرة، وحين تضيف للغروب حتى تغرب. حيث بسعيد أيضا: لا صلاة بعد صلاة الفجر حتى تطلع الشمس، ولا صلاة بعد صلاة العصر حتى تغرب الشمس، بالصحيحين. قال لك الشيخ رحمه الله: ويجوز فيها، يعني ما الذي يجوز في هذه الأوقات؟ قال لك: يجوز قضاء الفرائض في الأوقات 5. نعم، النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نام عن صلاة ونسيها فليصلي إذا ذكرها، في الصحيح في أي وقت. قال لك: يجوز قضاء الفرائض. قال: وركعة الطواف كما جاء في حديث جبير بن مطعم: لا تمنع أحدا طاف بهذا البيت وصلى في أي ساعة شاء من ليل أو نهار. وإعادة جماعة أقيمت وهو في المسجد، هذه 3. يعني ولنفرض أنه صلى العصر
أو صلى الفجر في مسجد ثم جاء إلى مسجد آخر ثم أقيمت الصلاة فإنه يعيد معه. ويفهم من كلامه أنها إذا أقيمت وهو خارج المسجد هل يعيد أو لا يعيد؟ لا يعيد، لكن الصحيح أنه يعيد لأنها من ذوات الأسباب كما سيأتينا إن شاء الله. قال وركعة الفجر قبل فرضه، هذه كم؟ الرابعة، لأن النهي على المذهب يبدأ منين؟ من طلوع الفجر. قال ويحرم إيقاع تطوع ما عداها، يعني ما عدا الخمس أربع، ما عدا الأربعة السابقة، نعم، ما عداها فيها حتى ما له سبب. هذه الخامس ذوات الأسباب، هل تشرع في أوقات النهي أو لا تشرع؟ ذوات الأسباب، قال لك المؤلف ذوات الأسباب لا تجوز في أوقات النهي. ما هي صلاة السبب أو ذات السبب؟ الصلاة ذات السبب هي الصلاة التي تشرع عند وجود سببها، وهذا له أمثلة كثيرة. تحية المسجد تشرع متى؟ عند الدخول. ركعة الوضوء تشرع عند الوضوء. صلاة الكسوف تشرع عند كسوف الشمس. صلاة الاستسقاء تشرع عند القحط، نعم. إعادة الجماعة تشرع عند إقامة الصلاة. وعلى هذا فقس، يعني كل صلاة، نعم، كل صلاة تشرع عند وجود السبب. طيب، وما هي الصلاة؟ ما هي الصلاة التي تفعل، يعني ما هي ذات السبب التي تفعل في أوقات النهي؟ الضابط في ذلك كما ذكر ابن تيمية رحمه الله تعالى أن ذات السبب التي تشرع في أوقات النهي هي كل صلاة إذا أخرت عن سببها فاتت. أما إذا أخرت عن سببها لا تفوت فلا تشرع. فالعبرة في ذلك ماذا؟ أنها كل صلاة إذا أخرت عن سببها فاتت. مثلا تحية المسجد إذا أخرتها وجلست فاتت خلاص. ركعة الوضوء تفوت. صلاة الكسوف يتجلى الكسوف تفوت. المهم كل صلاة إذا أخرت عن سببها فإنها تفوت، فإنها تشرع في أوقات النهي. والمؤلف يقول لك ذوات الأسباب لا تشرع في أوقات النهي، هذا ما عليه أكثر أهل العلم، مذهب أبي حنيفة ومالك والشافعي، ما أبي أحمد، وعند الشافعي أن ذوات الأسباب تشرع في أوقات النهي، وهو الصواب، اختيار ابن تيمية رحمه الله لعموم الأدلة، لعموم الأمر بهذه الصلوات. فعموم الأمر مقدم على عموم النهي، لأن عموم الأمر لم يدخله التخصيص، عموم النهي دخله التخصيص، فهو عام غير محفوظ. أما عموم الأمر فهو عام محفوظ فيقدم، يعني وهذا القول هو الصواب. قال رحمه الله: باب صلاة الجماعة تلزم الرجال الخمس المؤدات. بين المؤلف رحمه الله أن صلاة الجماعة واجبة، وهذا مذهب أبي حنيفة وأحمد، والأدلة على ذلك كثيرة كحديث أبي هريرة وغيره، حديث ابن أم مكتوم: والله عز وجل قال: واركعوا مع الراكعين. قولها الرجال يخرج النساء، وقوله الخمس يخرج غير الخمس كصلاة التراويح، يعني صلاة الكسوف لا تجب لها الجماعة، صلاة الاستسقاء لا تجب لها الجماعة، صلاة التراويح لا تجب لها الجماعة، صلاة الجنازة لا تجب لها الجماعة. الخمس جماعة تجب للصلوات الخمس وللجمعة والعيدين. بالنسبة للجمعة شرط، بالنسبة للعيدين شرط. الجماعة شرط في الجمعة، شرط في العيدين، واجبة في الخمس. فالجماعة بالنسبة للصلوات تنقسم ثلاثة أقسام: جماعة تكون شرطا، وهذا لأي شيء؟ للعيدين والجمعة. جماعة تكون واجبة، وهذا للخمس.
جماعة تكون سنة، وهذا للبقية بس. نعم. قال مع القدرة، يعني إذا عجز تسقط عن الجماعة، لا شرطا، يعني أن الجماعة واجبة للصلاة وليست واجبة في الصلاة، فهي ليست شرطا لصحة، نعم ليست شرطا لصحة الصلاة. فلو صلى منفردا صلاته ناقصة ويأثم، لكن بالنسبة للصلاة صحيحة. وفرق بين الواجب للعبادة والواجب في العبادة. الواجب للعبادة والواجب في أي شيء في العبادة. الواجب العبادة مثاله الواجب للعبادة هذا عدم الاتيان به لا يبطل العبادة. وش مثاله واجب العبادة؟ أحسنت، الجماعة. وغيره مثال آخر واجب للعبادة، واجب أو نقول واجب للصلاة، لا الوضوء شرط الله ما يصلح. نفرض عليك غرامة، لا المسجد كيف صحيح الجماعة واجبة في المسجد. مثل الأذان واجب للصلاة، الإقامة واجبة للصلاة. طيب واجب في الصلاة أيوة تكبيرة الانتقال، تسبيحة الركوع، السجود. الواجب للصلاة تركه لا يبطل الصلاة. الواجب في الصلاة تركه ماذا؟ يبطل الصلاة. أحسنت. طيب قال رحمه الله وله فعلها في بيته، يعني لا بأس أنك تصلي الجماعة في البيت مع زوجك أو مع أولادك، وهذا ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. كل الأرض مكان للسجود حتى البيت. والرأي الثاني أنه يجب أن تصلى في المسجد. الله عز وجل قال واركعوا مع الراكعين، وقال لقد هممت أن أمر بالصلاة، حديث أبي هريرة في الصحيحين، ما قال لعلهم فأخالف إلى ناس يتخلفون عن الصلاة عن المسجد. قال أجب لا أجد لك رخصة. قال أفضلها المسجد العتيق، ثم الأكثر جماعة، وأبعد أولى من أقرب. يعني وش الأفضل؟ قال لك المسجد العتيق القديم لأثر الطاعة، ثم الأكثر جماعة، ثم الأبعد. والذي يظهر والله أعلم أن أفضل المساجد أن تصلي فيها ماذا؟ أن تصلي فيما حولك في المساجد، تصلي. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم بني سلمة دياركم تكتب آثاركم، الزموا دياركم، مع أنهم تحولوا بجنب المسجد النبوي. قال صلى الله عليه وسلم بني سلمة دياركم تكتب آثاركم. فالأفضل أنك تصلي حولك من المساجد. نعم هذا. ثم بعد ذلك ما كان أخشع، لأن عندنا قاعدة وهي أن الفضل المتعلق بذات العبادة أولى بالمراعاة من الفضل المتعلق بزمانها أو مكانها، ثم بعد ذلك الأبعد، ثم بعد ذلك الأكثر جماعة، هكذا الترتيب، ثم العتيق اللي يأتي يقول المؤلف. فنقول الأفضل المسلم أن يصلي بماذا؟ بما حوله من المساجد. لو قلنا كل يصلي في مسجد آخر تعطلت المساجد، وأيضا فيه إحاش لقلب الإمام، هذا يترك وهذا يترك. يعني صلي بما حولك. وجاء في حديث ابن عمر في الدارقطني وإن كان ضعيفا ليصلي أحدكم في المسجد الذي يليه ولا يتخطاه إلى غيره. يعني فنقول فيما يليك، ثم بعد ذلك الأخشع، ثم بعد ذلك الأبعد، ثم الأكثر جماعة، ثم العتيق. قال الشيخ وحرم أن يؤم بمسجد قبل إمامه الراتب إلا بإذنه أو مع عذره. نعم يجوز، حيث بمسعود ولا يؤمن الرجل في سلطانه ولا يقعد على تكريمته إلا بإذنه. والإمام ماذا؟ الإمام سلطان في مسجده، ما يجوز أن يتقدم إلا إذا أذن. هذه واحدة. النبي صلى الله عليه وسلم قال مروا أبا بكر فليصلي بالناس،
الثانية ماذا؟ عذر، مريض أو تأخر عن وقته المعتاد. العلماء يقولون يتأخر عن وقته المعتاد يراسل إن قرب محله ولم يكن مشقة. أما إذا كان هناك مشقة أو بعد محله فإنه لا يراسل. فإذا أذن يصلي، إذا كان معذورا يصلي. النبي صلى الله عليه وسلم لما مرض صلى أبو بكر، تخلف عن وقته المعتاد أيضا هذا نراسل تمكن. نعم. إذا لم نتمكن أو كان هناك مشقة نصلي. الصحابة رضي الله تعالى عنهم ما انتظروا النبي صلى الله عليه وسلم. في غزوة تبوك ذهب النبي صلى الله عليه وسلم مع المغيرة لقضاء الحاجة والوضوء، تأخر عن وقته المعتاد، صلى الصحابة، قدم عبد الرحمن بن عوف، وفات النبي صلى الله عليه وسلم ركعة من الصلاة. فات النبي صلى الله عليه وسلم ركعة من الصلاة. قال الشيخ: ومن صلى ثم أقيمت سنة أن يعيد. يعني إذا صلى ثم بعد ذلك أقيمت الصلاة نقول سنة ماذا؟ سنة أن يعيد غير مغرب. لماذا المغرب لا يعيدها؟ لأنها وتر النهار ولا وتران. والرأي الثاني أنه يعيد حتى المغرب. لو مثلا صليت في مسجد ثم أتيت لهذا المسجد لدرس، حضور درس، وقام صلاة المغرب، يقول لك المؤلف ما تصلي معهم المغرب. لماذا؟ لأن المغرب وتر، خلاص المغرب وتر، ما توتر مرة ثانية. والرأي الثاني أنك تصلي معهم، تصلي المغرب، وكونك توتر هذا جاء على وجه التبع. وعندنا قاعدة فقهية وش تقول؟ يثبت تبعا ما لا يثبت استقلالا. يثبت تبعا ما لا يثبت ماذا؟ استقلالا. يعني أن هناك بعض المسائل إذا كانت مستقلة لها حكم، وإذا كانت تابعة لغيرها يكون لها حكم آخر. قال الشيخ: ولا تكره إعادة جماعة في غير مسجدي مكة والمدينة ولا فيهما لعذر. يقول لك الشيخ رحمه الله: لا تكره إعادة الجماعة في غير مسجدي مكة والمدينة. إيش معنى إعادة الجماعة؟ ليست إعادة الجماعة أن الإمام يصلي ثم تعيد معهم، هذا تقدم الكلام عليه. لكن إعادة الجماعة الإمام الآن صلى، انتهى، سلم، ثم دخلت جماعة. نعم، دخلت جماعة تصلي، هل يكره ذلك أو لا يكره؟ قال لك المؤلف: لا يكره. احنا في هذا المسجد الآن صلى بنا الإمام، انتهينا من الصلاة، جاءت جماعة، دخل 2 3 5 يصلون، هل يكره أن يعيدوا الجماعة؟ قال لك المؤلف: لا يكره، إلا في أي شيء؟ إلا مكة في الحرمين، قال لك يكره. في المسجد النبوي يكره، في المسجد الحرام يكره. جينا وصلى الإمام، خلاص ما نعيد، كل نصف. كيف نصلي؟ نصلي فرادى، ما نصلي جماعة، يكره ذلك. لماذا؟ قالوا: لئلا يتوانى الناس عن حضور الجماعة مع الإمام الراتب، يتأخرون، وهذه أفضل البقاع، ليش تتأخر؟ نعم، فقالوا يكره. والصواب أنه لا يكره، يعني حديث أبي بن كعب من النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الرجل مع الرجل أزكى من صلاته وحده، وصلاته مع الرجلين أزكى من صلاته مع الرجل. كيف نقول صلي منفردا؟ وأيضا النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يتصدق على هذا، إلى آخره. الصواب أنه لا تكره إعادة الجماعة حتى ولو كان ذلك في أي شيء، في مسجدي مكة والمدينة. نعم، لكن الذي يكره ماذا؟ الذي يكره أن يجعل ذلك أمرا راتبا، كما يوجد في بعض البلاد. احنا شاهدناه في بعض البلاد، أن بعض تصلي، تأتي جماعة تصلي، ثم تأتي جماعة أخرى تصلي، دائما راتب.
الحنفية، لأن الحنفية يرون التأخير يتأخرون إلى أن يسفر جدا. الذين لا يرون التأخير يصلون في أول الوقت، راتب دائم في المسجد جماعة. هذا حكمه ماذا؟ حكمه مكروه. وكان المسجد الحرام قبل وقت الملك عبد العزيز رحمه الله كان فيه 4 مقامات. المقام الحنفي صلي فيه إمام الحنفية، المقام المالكي إمام المالكية، المقام الحنبلي الشافعي، ثم جاء الملك عبد العزيز وألغى كل هذه المقامات وجمعهم على ماذا؟ على إمام واحد. فكون ذلك يتخذ راتب هذا مكروه، يعني راتب، لكن عارض يعني هذا نقول بأنه لا يكره حتى في مسجد مكة والمدينة. قال وإذا أقيمت الصلاة لم تنعقد النافلة. صح، النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة في الصحيحين قال إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. طيب إذا أقيمت وهو يصلي هذا موضع خلاف، والأقرب والله أعلم أنه إن صلى ركعة أضاف إليها ركعة، إن لم يصلي ركعة فإنه يقطعها، لأن من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك الصلاة. وهذا قال لك المؤلف قال لك وإن كان فيها، يعني قيم فيها، أتمها إن لم يخف فوت الجماعة. يعني إذا أقيمت الصلاة وأنت تصلي نافلة يقول لك المؤلف تتمها، إلا إذا خشيت أن تفوتك الجماعة تقطعها. والصواب في ذلك ما ذهب إليه الإمام مالك رحمه الله، وهو ماذا؟ إن صلى ركعة ثم أقيمت أضاف الثانية، إن أقيمت وهو لا يزال في الركعة الأولى فإنه ماذا؟ يقطعها. حيث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أدرك ركعة من الصلاة فقد أدرك الصلاة. قال ومن كبر قبل سلام إمامه أدرك الجماعة. يعني من كبر قبل سلام إمامه المؤلف رحمه الله أدرك الجماعة، وهذا ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله. والرأي الثاني أن الجماعة تدرك بإدراك ماذا؟ تدرك ركعة، وهذا مذهب الإمام مالك. يعني هذا اللي ذهب إليه المؤلف هو قول أكثر أهل العلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.